rahmatullah ganti program પછી છે. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي المجد والكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم سيد العرب والعجم الذي جاء بالقرآن المعجز فأفحم الخلقاء وأبكم وعلى آله وصحبه الذين بلغوا عنه بالسنان والكتاب والقلم. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأحبة والأساتذة العلومون والضيوف الممجدون، أولا أوجه إليكم تحية عاطرة منبثقة من أعماق النفس، تحية أهل الجنة في الجنة وتحيتهم فيها سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، لا شك أن هذه المناسبة السعيدة لهي مناسبة الخطابة السابقة للغاية. فما هي الخطابة؟ يراد من الخطابة ملك الاقتداء على الإطلاق واستمالة القلوب وحمل العلم على من يرام منه، وحسبها حضورة وشرفا أنها وظيفة قادة الأمم من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين. ومن الحقائق الناطقة أن الخطب المنزلة لا تنفذ من حروف ولكنها تنفذ من قيود النور التي يطيع الجاهل الحق لكل قلب وتحاول أسلاك الناس التي تضع نور الحماسة والنشاط في كل قلب وتصب الحياة في الأمة تكاد تغلب الحياة وتنفخ فيها روحا ورحمة عزما وهمة. وإن لأهمهم كثيرا في تاريخ مجرى التاريخ والأحوال، وقد لعبت الخطابة دورا بارزا مهموما في تاريخ العالم وإيقاظ الأمم من الخطوة إلى الصحوة واليقظة وإيثار المشاعر والهمم الفاخرة. فيا أيها الحضور، أنا لا أريد أن أقول بينكم وبين خطبائكم البارعين وهم في عدد مزيد ملحوظ والوقت مخطوب ومحدد، فالساعة لا تسمح لكم فيها إلا السلام ودلت على ما تعود عليه سلفنا الصالح من اختيار رئيس للحملات اهتزت الحملات تحت إشرافه بكل خير وسعادة. فها نحن نشكر بكثير من الفرح حيث ننتقل سماحة المدير لهذه الجامعة فضيلة الشيخ عبد الرحمن حفظه الله ورعاه كرئيس لهذه الحفلة الانتقالية السلفية، وكيف لا وهو يومنا ثانيا بعرفه وحبه وحنانه وعنايته الخاصة بأمورنا وشؤوننا، ولم يزل يشجعنا دائما. فنتمنى نحن بأنهم سيشرفنا بقبول هذا الاختراق للرئاسة، فجزاه الله أفضل الجزاء. فالآن نبدأ هذه الحفلة العالمية العظيمة بتلاوة آيات من القرآن الكريم، لأن خير ما نبدأ به فهو كلام الله الذي يخرج الناس من الظلمات إلى النور ويهديهم إلى الصراط المستقيم. فأدعو الأخ محمد خليل صاحب الصف الثالث أن يأتي إلى المنصة ويتلو بعض آيات من القرآن الحميد مرتلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وَلَقَدْ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصبح بدا طلعته والليل دجى من وفرته. الصبح بدا طلعته والليل دجى من وفرته.
كلام النبي صلى الله عليه وسلم بصوت هذا الأمر المرشد الرقيق الحنون كان يعبر بابتدائها عن عواطفه النياسة وحب العميق بذات النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم أول محاول لقول حسان بن ثابت الأنصاري رضي الله تعالى عنه فإن وعلى ما يقومون به من الخدمات العلمية والأدبية كي نزداد تقديرا لهم ولخدماتهم فلذلك أدعو الأخ محمد رضوان طالب الفصل الخامس أن يأتي إلى المنصة ويقدم كلمة التحية والترحيب به. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سعادة رئيس الحفل الميمون وضيوفنا المبجلين والأساتذة الأجلاء وأجزاء من الطلبة أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ضيوفنا الأكارم، نرحب بكم أسرة الجامعة التي شرفتموها وفي طلعتنا رئيس الجامعة فضيلة الشيخ عبد الرحمن حفظه الله ورعاه وأساتذتها وطلابها ترحيبا حارا من أعماق القلب إنها لفرصة سعيدة ذهبية لتلاميذكم الأوفياء. فترحب بكم أجواء هذه الدار الإسلامية وأرضها الطيبة وأزهارها الزاهية الخلابة وأغصانها المائلة. ترحب بكم مباني هذه الفصول الدراسية. ترحب بكم برائق الإيمان والعلم وعواطف قلوب الحضور. فاقبلوا منهم هذه التهاني واستجيبوا منهم هذه الاحترام والتقدير. وجزاكم الله لتجشمكم وشاق الصبر للقائنا ولزيارة جامعتنا أحسن ما يجزيه عباده الصالحين. أيها الضيوف الأفاضل، إن جامعتنا هذه قد ركزت عنايتها منذ أول يومها على اللغة العربية وآدابها نظرا إلى أهميتها الفائقة. فقد أنشأت في رحابها النادي الأدبي العربي عام 93 و900 وألف من البنات لتدريب الطلبة على اللغة وعلى اختيار الأسلوب البليغ الأطفال في مجال الخطابة حتى يتمكنوا من تبليغ الرسالة الإسلامية الغراء والقيام بالدعوة إلى الله على بصيرة إيمانية وبحكمة بالغة وموعظة حسنة. والنادي العربي التابع لهذه الجامعة له نشاطات متنوعة ولجان عديدة تعمل تحت إشراف الأساتذة الأجلاء. منها أولا اللجنة الخطابية، وهي تهتم بعقد الحفلات الخطابية الأسبوعية كل يوم الخميس بحصتين أخيرتين من الحصص الدراسية تحت إشراف أساتذة الدار. إلى جانب ذلك هي تقوم بإجراء مسابقة خطابية سنوية يشارك فيها الطلاب من كل فصل. فقد عقد النادي العربي في العام الجاري 21 حفلة خطابية أسبوعية، بينما شهد النادي مسابقة داخلية للخطابية ساهم فيها أكثر من 95 طالبا، وقد تم من بينهم انتخاب 18 طالبا للمسابقة النهائية التي تشهدها الجامعة اليوم. ثانيا اللجنة الثقافية، هي تبحث وتتشرف بأخذ حفلات علمية وثقافية من المساجدات الشعرية وطرح الأسئلة والنقاش، كما تحظى بدعوة المهرة في اللغة العربية وآدابها كي يستفيد الطلاب من محاضراتهم القيمة وخبراتهم العلمية الطويلة. ثالثا اللجنة الثقافية، هي تركز عنايتها على إدخال المجلات العربية الجدارية في غرة شهر. فحقا أن النادي العربي يؤدي دورا
العربي بجامعة تلك. ثم إن فضيلته قد التحق بقسم اللغة العربية وآدابها بالجامعة الملية الإسلامية عام 91 و900 وألف من الميلاد حاضرا، ثم درس أستاذا مساعدا منذ عام 95 و900 وألف من الميلاد، وفي عام 98 و900 وألف من الميلاد التحق بالقسم أستاذا مشاركا، وفي عام 6 و2000 من الميلاد نال قبولا للأستاذية بالجامعة الملية الإسلامية، وهو الآن يدرس فيها الأدب الحديث والترجمة، كما أشرف على 20 طالبا في تقديم بحوثهم لدرجة الدكتوراه، وأيضا قد حضر مؤتمرات وطنية ودولية وألقى محاضرات في مختلف موضوعات، وقد نشر له أكثر من 55 مقالة أدبية في مجلات مختلفة، كما نشر له قرابة 10 مؤلفات، فبارك الله في علمه وتقبل منه خدماته الواسعة. وضيفنا المكرم الثاني الذي نحظى بزيارته هو فضيلة الشيخ الدكتور عبد الماجد القاضي الندوي حفظه الله ورعاه. إن فضيلته أيضا قد تخرج في ندوة العلماء عام 86 و900 وألف من الميلاد، ثم نال الدبلوم العالي في اللغة العربية الحديثة من الجامعة الملية الإسلامية، كما حصل على درجات ماجستير وأمفل والدكتوراه في العدد العربي بقسم اللغة العربية من جامعة الجرة الإسلامية في عام 96 و900 وألف من الميلاد، وهو الآن يشتغل أستاذا بقسم اللغة العربية من الجامعة الملية الإسلامية. ومن حسن حظ فضيلته أنه نال جائزة رئيس جمهورية الهند لإسهاماته المتميزة في خدمة اللغة العربية عام 5 و2000 من الميلاد، وأيضا قد شارك في أكثر من 60 مؤتمرا وندوة علمية بأبحاث ومداخلات، ولفضيلته أكثر من 5 مؤلفات قيمة في اللغة العربية وآدابها، كما نشر له 55 بحثا ومقالا حول اللغة العربية حول الثقافية الإسلامية واللغة العربية في المجالات المختلفة، فبارك الله في علمه ومد سلسلته الذهبية لإرواء غير الناس وإرشاداتهم إلى ما ينفعهم في حياتهم الفردية والجماعية. وضيفنا المحترم الثالث الذي نتشرف بلقائه هو فضيلة الدكتور نسيم أختر الندوي حفظه الله ورعاه. فضيلته أيضا قد نهل من مناهل عتبة من ندوة العلماء وجامعات الكفر، حتى نال شهادات علمية وأدبية، وله تجارب تعليمية واسعة تستغرق مدة 17 سنة، فاشتغل أستاذا باحثا ومترجما وناشرا للأخبار في جامعة جواهر نهرو إلى مدة 3 سنوات، وما اشتغل بنشر الأخبار الغربية في الإذاعة اليومية الهند بنيودلهي مدة 5 سنوات، وعمل أستاذا مساعدا في الجامعة الملية الإسلامية مدة 6 سنوات، ولفضيلته أكثر من 8 كتب حول اللغة العربية وآدابها، كما كتب أكثر من 25 مقالا، وشارك في المؤتمرات والندوات العلمية والأدبية المنعقدة في البلاد وخارجها، فندعو الله سبحانه أن يجعل قدماته في ميزان حسناته وتقبلها بقبول حسن. وختاما أخيرا لا آخر، نشكر أصحاب الفضيلة الضيوف الكرام على استجابتهم لدعوتنا المتواضعة، ونحن نشكركم على هذه المهنة، نعتذر إليكم من التقصير في القيام بواجب التكريم والحفاظة كما يليق بمكانتكم السامية وعظيم مرتبتكم وسمو شأنكم، وتفضلوا منا بقبول أسمى عواطف الإجلال والتكريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فجزاهم الله أفضل الجزاء. أصحاب الفضيلة، نود أن نحيطكم علما بأن حفلتنا هذه الانطلاقية تحتوي على أسرتين خطاب: أسرة
ये कौन बैठा है? क्या नाम रखा है व्यक्ति का? तो देख क्या जाना माइक समझे ना किस तरह का चेहरे के सामने ऊपर नहीं। हाँ। वो बच्चे पता नहीं किसने स्टेज बदल दिया। हमने तो रात को ये वाला आगे इसमें बराबर तो पहुँच जाता है माइक जो नीचे भी वाला है ना उसका मुकाबला एकदम फिट होता है। पता नहीं उसकी इसमें लेकर नहीं देखी है ना शादी أيها المحترمين وأيضا من المنبه المتعلمين لأسرة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه بأن الجرد الأول يضم أثناء ممارسة الخطبة على 6 دقائق انتباه الخطيب باستعداده لإنهاء حديثه بعد دقيقة بالتحديد، ويدق ثانيا على 7 دقائق إتماما له بانتهاء الخط وتنبيها على مغالاة ينفق على القارئ وإلا تتأثر الأرقام المحصول عليها. فالآن أقدم إليكم الخطيب الأول محمد ثاني طالب الصف الخامس من يأتي إلى المنصة ويفتتح هذه الخطبة بخطبته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. صدق الله العظيم. إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع: لماذا تخلفت الأمة الإسلامية عن قيادة البشرية؟ أيها الإخوة، نذهب بكم إلى رحلة بعيدة متناهية عبر التاريخ لنتعرف على حقيقتنا حقيقة العرب قبل أن يمن الله عليهم بنعمة الإسلام والفضل والإحسان. هل كانت لهم السيادة والقيادة على العالم؟ بل على أي بقعة من
ينشرون بهم الأمن بعد الخوف والنور بعد الضلال والهدي بعد الضلال، فاستقبلتهم الدنيا أحسن استقبال وتنشر من ورائه الله الآخر، وامتدت الفتوحات الإسلامية وتفضلت إلى ما وراء ذلك، ولم يعرف قادة المسلمين أين يتهمون وكانوا يتساءلون أهناك أرض لم تصلها كلمة التوحيد. ومر القائد الإسلامي سيدنا عقبة بن نافع رضي الله تعالى عنه على فرسه يركب البحر المحيط الممتد وأمر الأفق وقال كلمته المشهورة: والله لو أعلم أن خلف هذا البحر قوما لا يؤمنون بالله ولا يصدقون بمحمد لقلت إليهم بهذا الفرس. زملائي الكرام، هؤلاء كانوا هم الأبطال المسلمون الذين حفروا الخلاع فوق الصخار واقتحموا الرسول على الروم حتى يكون أحد من كتاب المسلمين. كان المسلمون يحملون المصحف للهداية والسيف لإزالة الباطل، وكان حكامهم يجمعون بين إمامة الصلاة وقيادة المعركة حتى بلغوا من القوة إلى الحد الذي ما بلغوه من قبل. ثم ماذا؟ شتت الوحدة وتفرقت الجماعة وصارت قلوب المسلمين خشبة يحملها خطباؤهم على المنابر ومصاحفهم كمائن يعزقها مرضاهم على الصدور، وأصبحت دولهم تبعا لكل ظالم. أيها المستمعون الكرام، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: كنتم خير أمة. لماذا كانوا خير أمة؟ لأنهم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، وما داموا يتمتعون بهذه الخيرية لهم قيادة البشرية بلا منازع. فإذا فقدوا هذه الخيرية التي ظهرها الله لهم، فقدوا مقومات القيادة استنادا إلى القاعدة المعروفة: فقدوا السبب الذي يؤدي إلى فقد المسبب. تخلف المسلمون عن قيادة البشرية عندما أصبح بأسهم بينهم شديدا ودخلوا في معارك طاحنة مع بعضهم الباطل، معارك بالحق والباطل. هناك بذلت قوتهم وشتتت شملهم وضغط بالإسلام والمسلمين. تخلف المسلمون عن قيادة البشرية عندما أصبح الإسلام عند أبنائه اسما لا رسما، وتحول أتباعه إلى صورة الإسلام دون حقيقته. أيها الأصدقاء، إن أراد الناس العودة إلى سابق عهدهم فعليهم أن يحكموا كتاب الله في كل شأن من شؤونهم تعد إليهم قيادة البشرية. وأخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله. وبعد ذلك محمد جان طالب الصوت الرابع فليتفضل مشكورا. तो तू यहाँ बैठक लेके जाता ना तो। الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، شاء الله أن يبعث بلطفه وحكمته ورحمته رسلا من البشر مبشرين ومنذرين يحملون رسالات الهدى ويمسكون بيد الإنسان التائه في متاهات الظلام والضلال. لقد جاءت حكمته أن تتوالى بعثات هؤلاء الأنبياء
مهمة غير سهلة، هي دعوة الأنبياء، هي مسيرة الهداية والسعادة، وبمقابلهم دعوة الطواغيت ومخالف الشرع وصوت النشاز، وهي مسيرة الضلال والظلام، مسيرتان متضادتان واتجاهان معاكسان، وهما في ارتباط عنيف وكفاح طويل وحرب خالية وصراع مرير بين الحق والباطل وبين الهدى والضلال. أيها المسلمون، هنا يربي القرآن الكريم أتباعه على قوة الإيمان والثقة باليقين والاستعداد الإيماني والإعداد النفسي والمعنوي لئلا يتسرب الضر إلى نفوسهم والوهم إلى قلوبهم. إنه ينبت في قلوب الأمة المسلمة الشعور بالتطور والاستعداد بما تمتلك من مبادئ ثانية ورسالة صادقة واستمساك بالحق وثقة بالله. وكم يعرف القرآن لنا من مسالك حجة في ملحمة الصراط والثبات على العقيدة، فنادى النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام تحدى طواغيت عصره بمفرده وحطم أصنام الزمان كأنه أمة قائمة قامت لله تبارك وتعالى. وأطلق إبراهيم عليه الصلاة والسلام كلمته زوجية قوية حاسمة ما زالت ترين في مسامع الأديان، وكم اقتلع من أعماق النفوس الضعيفة أحاسيس الخوف والوهم والهزيمة، وتالله لأكيدن أصنامكم. فيا أبناء المجاهدين، لا تهنوا ولا تحزنوا، بل خذوا الكتاب بقوة وتمسكوا بقدوة الرسول صلى الله عليه وسلم بقوة، وقفوا في وجوه الطغاة بقوة، فإن القوة الروحانية والاعتزاز بالقوة الإيمانية أساس النصر ووسيلة الفوز والفلاح وسبب المجد والسيادة. فيا أهل الإيمان، لماذا الحزن إذن والله مولاكم، وهؤلاء الطغاة الكفرة والفجرة الماسكون لا مولى لهم؟ ولماذا الهوان إذن ولكم مرارة الأرض التي وعدها الله سبحانه عز وجل لاستخلافكم إياها؟ وأما هؤلاء الطغاة فهم حالفون آلهون، فلهم النسبة والارتكاز في قمع الغوايات، وأنتم سائرون على درب الحق ومستضيئون بالنور الرباني، فأنتم المستعدون وأنتم المؤمنون. ولا تهنوا ولا تحزنوا، بل خذوا الكتاب بقوة وتمسكوا بأسوة الرسول صلى الله عليه وسلم بقوة، واسمعوا بالآذان الصاغبة إلى ما قال إمام الهند أبو الكلام آزاد بصوته الدوي وباستعداده الإيماني: أنا مسلم وأشعر بالاعتزاز، إنني ولي الإسلام الخالد الذي خلق لنا حضارة حاملة وآثارا باقية ل13 قرنا تقريبا، ولن أرضى أن نضيع منها أدنى شيء، فيجب علي أن أحافظ عليها واستمسك بها بالزواج. انظروا إلى منارات المسجد هذا، تجرئكم رؤوسها وتسائلون أين رجال طبقات تاريخهم البيضاء، وأسلافكم هم الذين نزلوا البحار وصعدوا قمم الجبال وفرقوا شواهقها، هبت عليهم عواصف أوجاع فقالوا لها هذا ليس بالمكان، هذه بلية عمياء داهية نكراء لإيمان أولئك الذين كانوا يمسكون بتلابيب الصياطين، قد شغلوا اليوم بذنوب أنفسهم وأعرضوا عن دين الله كأنهم
وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وبعد ذلك أنادي الأخ عبد الوهاب طالب الصف السابع. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. فيا أيها المسلمون، اتقوا الله ربكم وأطيعوه وراقبوه ولا تعصوه وتوبوا إليه واستغفروه. عباد الله، إن شر ما ابتليت به النفوس الغفلة، وأشد ما أصيبت به القلوب القسوة. ولا شك أن لهذه الأنواع أسبابا كثيرة يرجع حاصلها إلى مواقعة المعاصي والذنوب، فهي أكبر حجاب عن المحبوب. ولا ريب أن الانصراف عما يبعد عن المحبوب أمر واجب. ولما كان من المعلوم أن البشر ضعفاء مقصرون، وأن كل بني آدم خطاؤون، ولهم من الأعداء من داخل نفوسهم وخارجها ما يدعوهم إلى مواقعة الشهوات وارتكاب السيئات، مما هم معه معرضون للخطر دائما. فإن الله جل شأنه وهو الرحيم بعباده الرؤوف بخلقه قد جعل لهم حصنا حصينا من الذنوب وسدا منيعا ودرعا باقيا من الخطايا. ذلكم يا عباد الله هو الإنابة والتوبة والاستغفار والتوبة. أيها الإخوة المسلمون، إن استمثال كثير من الناس في اغتراف المعاصي واستمرارهم الوقوع في الذنوب أمر عظيم الموقع وضيم المرتع شديد الخطر على النفوس والمجتمعات والأمم والشعوب. فكل بلاء وفتنة ومصيبة ومحنة فحصلت للأفراد والجماعات فسببها الذنوب والمعاصي. قال تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وإنه ليجب على كل مسلم أن يبدأ جادا في إصلاح نفسه وتغيير مجرى حياته وحياة أسرته من الشر إلى الخير، ومن المعصية إلى الطاعة، ومن التثبيت والتعاون والإضاعة إلى التوبة والإنابة والطاعة. هذا إن رمنا صلاح الأوضاع ونشدنا استقرار الأحوال وأمن الأخطاء. وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا كان العبد لا يدري متى يبلغه الأجل ولا يعلم متى يباغته الموت، فإن الكيس السعيد من وفق للسير في درب التوبة والاستغاثة والصلاة ليحصل له في دنياه وآخرته الخير والفلاح والتوفيق والنجاح. أيها الإخوة، إن حاجة العبد إلى التوبة حاجة ملحة في كل مرحلة من مراحل حياته، لأنها طريق النجاة وسبب الفلاح. وقد علق المولى جل وعلا ذلك فيها: قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. ها هو مولاكم فتعالى وتقدس يناديكم بنداء الإيمان لتفيئوا إلى رحاب التوبة ولتستقلوا بدوحة الإقبال على الله بعيدا عن شؤم الذنوب والمعاصي، ليحصل لكم أن تكفيروا السيئات ودخول الجنات. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. أيها الإخوة في الله، التوبة واجبة على الله لدلالة القرآن والسنة على ذلك.
لأنها مهلكات مبعدات عن الله فيجب الفار والحذر منها. وسواء أكانت الذنوب متعلقة بحقوق الله أم بحقوق عباد الله. إخوة الإسلام، لقد جعل الله بمنه وكرمه باب التوبة مفتوحا لعباده مهما عمت سيئاتهم وكثرت خطيئاتهم وارتكبوا العظائم والقواصم من الفواحش والمآثم، فليس شيء آخر من الكفر بالله. ومع ذلك يقول الغفور التواب: قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مرت سنة الأولين. وبعد ذكر عقوبة عدد من الكبائر كالشرك والقتل والزنا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. فهنيئا لكم أيها المؤمنون، ويا بشرى لكم أيها التائبون، تحسنون فتطاعون وتطيعون فتستغفرون فيغفر الله لكم، وتذنبون فتتوبون فيتوب الله عليكم، وقد فتح بابه لكم ليلا ونهارا. ففي الحديث الصحيح أنه صلى الله عليه وسلم أنه سبحانه يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. وحين ينزل سبحانه إلى السماء الدنيا وحين يبقى ثلث الليل الآخر في كل ليلة فيدعو عباده إلى ساعات كرمه وميادين فضله ورحمته فيقول سبحانه: هل من مستغفر فأغفر له، هل من مستغفر فأغفر له، هل من تائب فأتوب عليه. أيها الإخوة، فالواجب المبادرة إلى التوبة وترك التكبير، فإن تأخير التوبة هو بحد ذاته ذنب يستحق التوبة. كيف وإن المؤمن ليخشى أن يحال بينه وبين التوبة وهو لا يشعر فتفوته فيندم حيث لا يسمع الندم. وقد حذر المولى تبارك وتعالى من ذلك: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. فإلى متى الغفل يا عباد الله؟ فإلى متى الغفل يا عباد الله؟ ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. يا أيها التائبون لما أمر الله من صلاة وزكاة وصلة المنتهبون ما حرم الله من شرك أو ترك للصلاة أو تساهل فيها أو وقوع في دم أو عز أو مال أو قتل أو مسكر أو حقوق أو سوء خلق أو حقوق على الدهر والدهر. بادروا بالتوبة قبل أن يوالي المسرعون ويأتي بكم البناء وتكون فرصة هامدة وجيحا بالية لا ينفعكم إلا حين ذاك إلا عملكم المتول بالتوبة النصوح والإنابة الصالحة. أخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى: اللهم ارزقنا التوبة النصوح، اللهم ارزقنا التوبة النصوح، وأعذنا من الغفلة واعصمنا من الذنوب والمعاصي يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وبعد ذلك أنادي الأخ محمد طالب الصف الرابع. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: لا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. صدق الله العظيم. أيها الحضور،
يتقلب المسلمون منذ أن بعث الله نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم يتقلبون بين انتصارات وغيرها وما بين ابتلاء وغيره ويتقلبون ما بين قدرة الله تبارك وتعالى له في الدين وما بين ظهور اللون وما بين ابتلاء ينزل به ومن نظر في حال النبي صلى الله عليه وسلم وجد أنهم كانوا مهما كثرت عليه الابتلاءات كان واثقا ثابتا بنصر الله تبارك وتعالى للأمة وكان يهدد أصحابه في أهلة المواقف بأن نصر الله تبارك وتعالى قادم وإن قطعه في الإسلام لا يكون ظاهرا ولعلنا نقف اليوم على المواقف التي وقعت في النبي صلى الله عليه وسلم لوقعت اليوم في زماننا لربما وقع ليكون في قلوب بعضنا من أن ينصر الله دينه نحن نتألم عندما نراه من صور القتل والمجازر على المسلمين وعندما نراهم في برما وروحية وعندما نراهم في سوريا وعندما نراهم رؤوسا تدك وبيوتا تهدم على رؤوس أصحابها وقال جل وعلا وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد وعندما نراهم من مظاهر القتل والتفجير على إخوان ما في بلاد الشام تقتل بيوتا ليس فيها إلا أطفال ونساء ولم يقاتلوا ولم يعترضوا وإنما اصطنعوا من أيتام وأرام تحت سقف بيت لا يكاد يذل مؤمن الشمس ولا يحميه من مطر مع ذلك لم ترهبهم يد الباطل والطغيان من أن تدك هذه البيوت على رؤوسهم فنحن نتأمل في هذا ونحزن لكن لا ينبغي أن يقع في قلوبنا أي نوع من اليأس من نصرة الله تبارك وتعالى لأنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. أيها الإخوة لا تيأسوا من روح الله ولا تحزنوا ولا تقنطوا فإن هناك منهجا آخر وحياة أخرى ويوما ثانيا يجمع الله فيه الأولين والآخرين وهذا يجعلك تطمئن لعهد الله تبارك وتعالى فمن سلب ماله وقتله هناك ومن سلب هداه أصيب هناك ومن جار هداه أصيب هناك نقل عن الفيلسوف الألماني أنه قال إن مسرحية الحياة الدنيا لم تستمر بعد ولا بد من مشهد قال لأننا نرى هنا ظالما ومظلوما ولم نجد الانصاف ظالما ومظلوما ولم نجد الانتقام فلا بد إذا من عالم آخر يتم فيه العدل والإنصاف إذا جار الغفير وكاتبا إذا جار الغفير وكاتبا وضع في الأرض أجهر في القضاء فويل ثم ويل ثم ويل فويل ثم ويل ثم ويل لقاف الأرض من قاف السماء لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. أيها الإخوة إن مما يثبت السعادة وينميها ويعمقها ألا تهتم بتوافه الأمور فطالب الهمة العالية همه الآخرة. قال أحد السلف وهو يؤتي أحد الإخوان اجعل الهم هما واحدا هم لقاء الله عز وجل هم الآخرة هم الوقوف بين يديه يومئذ تعرضون لا تحتملوا خافية فليس هناك هموم إلا وهي أقل من هذا الهم. أي هم من هذه الحياة من مناصبها ورغائبها وذهبها وفضتها وجاهها وثروتها وأموالها وأولادها وقصورها ودورها لا شيء. وقد وصف أعداء المنافقين أهمتهم أنفسهم
يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، فهمهم أنفسهم وبطولهم وشهواتهم، وليست لهم همم عالية أبدا. أيها الإخوة، ولما بايع صلى الله عليه وسلم الناس تحت الشجرة انطلق أحد المنافقين يبحث عن جمل له أحمر، وقال له قل على جملي هذا أحب إلي من بيعتكم، فقال كلكم مقتول له إلا صاحب الجمل. إن أحد المنافقين أهمته نفسه وقال لأصحابي لا تنزلوا في الحق، وقال تبارك وتعالى كنا جهنم أشد حقا، وقال تبارك وتعالى ائذني ولا تفتني، وهمه نفسه، وقال تبارك وتعالى ألا في الفتنة سقطوا، وآخرون أهمتهم أموالهم وأهلهم، شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفرنا، إنها الهموم الثانية الرقيقة التي يحملها التافهون الرقيقون، أما الصحابة الأجلاء يبتغون فضلا من الله ورضوانا. أقتدي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وبعد ذلك أنادي الأخ محمد مسعود. الحمد لله الذي على نعمه التي لا تعد، وعلى إحسانه الذي لا يحد، صاحب الفضل العظيم على كل أحد، عوّد نبيه محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد، عباد الله، داء الحسد من أعظم الأدواء، والابتلاء به من أعظم البلوى، يحمل صاحبه على الدعوى ويبعده عن التقوى ويركبه الأهواء فيضل ويغوى، يضيق صدره وينفتر قلبه بنعمة الله على أخيه، ويعتقد أن الذي خلق فسوى لم يحسن القسمة في أولاد حواء، فخيره قليل وشره كثير، ولسانه طويل ونظره قصير. قال له الله الحسود لا يفعل الخير ولا يحبه لعباد الله، وإذا رأى نعمة الله على عبده ضاق بها ضرعا وتمنى زوالها عنه قاتله الله. الحسود لا يسد ولا يبلغ المقصود، يقتل نفسه بيده ويؤجج في صدره نار القوة التي لا يشعر بها المحسود. وأكثر ما يكون الحسد بين علمائه وأهل المناصب العالية ورتب الثانية في هذا الوجود. ولكل فضيلة حد محدود إلا العلم، ففضله ممدود وشرفه مشهود. ولذلك يتنافس فيه المسلمون والمشركون والنصارى واليهود، وكل يريد أن يكون صاحب الفتح المعلى والمقام المحمود. ولذلك يكثر الحسد بين أهله، وما يعلم النيات إلا ربهم المعبود. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. أيها الإخوة، الحاسد لا ينظر إلا شجرا، ولا ينطق إلا كفرا، ولا يدبر إلا غدرا، ولا يعمل إلا شرا، ولا يكفر إلا مكرا. ثوبك الجديد لا يهديه، ونعمك البراء تهديه، وإذا أراد تحيي الجسم طلعت له الصفراء وحالك سرا وجهرا. فإن كنت حالما قال هذا جاهل، وإن كنت صانعا لم يكن لك وزنا ولم يعرف لك قدرا، وإن كنت تاجرا قال هذا قائل وسيء المعاملة. فسبحان الله كيف أسرى. وجملة القول إن الحاسد ميسر للحسر، ولا يعرف حمدا ولا شكرا، وما تنفع فيه المواعظ غرا ولا نظرا. فقالوا لو كنا نسمع أو نعقل
نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. أيها السادة، بضاعة الشيطان 5 أصناف يبيعها للقوم المعروفين، وهي الحسد وأهله العلماء وأهل الحكمة الواحدة المسلمين وغير المسلمين، والكبر وأهله الأندال والسفهاء ومن لا خير فيه من المحتقرين عند الله والناس أجمعين، والجور وأهله الملوك والعظماء والفقراء وأعوانهم من الفسقة الظالمين، والخيانة وأهلها الفجار والتماسرة. ونعوذ بالله من شر الحاسدين والمتكبرين وأهل الجور والكيد والخائنين. ويا ندامة المشترين، ويا ندامة المشترين، وفي الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب، كما يقول الصادق الأمين: وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هون على نفسك أيها الحاسد، هون على نفسك أيها الحاسد، واسأل من الله الجواد الكريم أن يعطيك من فضله العظيم وجوده العميم مثل ما أعطى أخاك من صحة وعافية وجاه عريض وملك كبير وعلم كثير وأولاد ضرع. واعلم أن فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وجاء في الحديث القدسي: إن من عبادي لفقيرا ولو أغنيته لكفر، وإن منهم لغنيا ولو أفقرته لكفر. فسبحان الله من ملك عظيم ومدبر حكيم. ومصير هذه الدنيا إلى الزوال، فعلام يتحاسد الناس فيها، فعلام يتحاسد الناس فيها وهم يعملون أن متاعها قليل. فلا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم بيع بعض، والله يعلم بما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء، وهي الحالقة. لا أقول حالقة الشعر بل أقول حالقة الدين. أخيرا أدعو الله تبارك وتعالى ونعوذ بالله من شر الحاسدين والمتكبرين وأهل الجور والكيد والخائنين يا رب العالمين. ثم أنادي الأخ محمد رضوان. الحمد لله وحده بوحده وحدا بوحده، ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته وصفاته وعداته وآياته. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وقال تعالى: خذوا ما آتيناكم بقوة. صدق الله العظيم. أيها الإخوة الأفاضل، أرأيت أمة من الأمم لم تكن شيئا مذكورا ثم انشق عنها عصا الفرقة وانجابت عنها سحابة الظلام والضلال، وإذا هي كونت نظاما بديعا قوي الأركان شديد البنيان عليها احتياج من شدة البأس والقوة يحيطها طول الهمم ويصونها قوة العقيدة تطمد في ساحتها عاصفات النوازل ونمت فيها أغصان العزة والمجد وثبتت أصولها ورسخت صدورها وامتد سلطانها على الثاني والقاصي وعلت لها كلمتها فهيمنت آدابها وسالت أخلاقها وأحست الأمم أن لا سعادة في الحياة إلا بانتهاج منهجها ولا خير إلا باستقرار معينها، وهي في عددها قليلة وفي إعدادنا الحربي ضئيلة وفي جولاتها واسعة وفي ساحاتها ممتدة وفي غايتها مستعلية، وكانت هي للعالم نور وهو لها بدل.
وانشغال ونسيان عن الآخرة. وبالإضافة إلى ذلك جهل فاحش في المسلمين وابتعاد عن الإسلام. أيها الإخوة بالله، لا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون، وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين، لأن الله تبارك وتعالى أعطاكم قوة الإيمان التي تؤمن الضمير والوجدان من كل سلطان. أعطاكم الله قوة الاستمساك بالهدى والحق التي حينما كفر يذهب الباطل إن الباطل كان زهوقا. أعطاكم الله قوة العلم التي تكشف لها عن حقائق الوجود فتستكمل قوى الكون وتنتفع من خيراتها وبركاتها وتوزعها على أفراد الأمة من غير تفريط ولا إسراف. أعطاكم الله قوة إقامة المجتمع على أساس الحرية والعدالة والمساواة والمعاشرة الحسنة والحكم الصالح حيث تكون فيه السيادة لله فقط. أعطاكم الله قوة الجهاد والقتال لإعلاء كلمة الحق. أعطاكم الله قوة حمل السلاح في مختلف مراحل حياته حتى تستطيع مواجهة الأعداء. فيا أيها الإخوان، هذه أمور تعالج بها شقاء هذه الأمة، وعلينا أن نبدأ بتغيير جذري جوهري في نفوسنا وفي أخلاقنا وفي مفاهيمنا وفي تصوراتنا، ويجب أن يكون التغيير عاما شاملا على أساس مدروس وخطة محكمة. فعلينا أن نحمل مشاعل نور الهداية ونختار علاج شقاق هذه الأمة بجدية وشعور تام، كما قال الله تبارك وتعالى: خذوا ما آتيناكم بقوة. وأخيرا ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا بما يحب ويرضى، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وبعد ذلك أدعو الأخ محمد حماد طالب الصف الثالث فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصفوة المختارة سيدنا وإمامنا وحبيبنا وسندنا محمد صلى الله عليه وسلم، صلاة وتسليما دائما أبدا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا. صدق الله العظيم. إخوة الإسلام، الصراع بين قوى الخير والشر سنة جارية وشرعة ماضية تؤكدها شواهد التاريخ وشهادات الواقع، غير أن النهاية الحتمية تأكيدا لوعد الله الذي لا يتخلف وسنته التي لا تتغير ولا تتبدل هي إحقاق الحق وإبطال الباطل ولو كره المجرمون. فأما الزمن فيذهب شفاعا، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. ومن قول الله برحمته وعدله بعباده أن هيأ لهذه الأمة في كل زمان ومكان من يبيح لها معالم الشرور، ومن يقارع بإذن الله عواتي الخطور، ويقارع شدة الأمواج العاتية، ومن يجدد لهذه الأمة أمر دينها، ويبقى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. ولما على طوفان الجاهلية الأولى وطغى الشرك والوثنية، من الله على هذه الأمة ببعثة النبي المصطفى والحبيب المجتبى والرسول المرتضى محمد صلى الله عليه وسلم. إخوة الإسلام، وقد حمل لواء الدعوة قبل المصطفى صلى الله عليه وسلم صحابته الغر الميامين، وتمر القرون وتتابع السنون، وتعيش أمة الإسلام
الله. إخوة الإسلام، ولم تكن القرون المفضلة تنقضي والعصور الثانية لهذه الأمة تنتهي حتى بدأ في الأمة الانحدار وقد تطبيق الإسلام في الانتصار وتمكنت الفرقة والخلافات. تمكنت قوة الأمة ضعفا وضهنا وعزتها ذلة واستبدال، وأقار أعداء الأمة على كثير من بلادها فنهبوا خيراتها وعبثوا بمقدراتها واستغلوا ثرواتها وتداعوا عليها كما تداعى الأكلة على قصعتها. ومسخت الهوية الإسلامية في كثير من بلاد المسلمين وعلت الشعارات القومية والأعراف الطائفية. إخوة الإسلام، أشهرها في هذه الآونة ما يعرف بمصطلح العولمة الذي يعد باختصار غابة مظلمة تملأها وحوش كافرة إنه يرمي إلى تحويل العالم إلى قرية واحدة، لكنه يثير اليوم زوابع منتنة ويسكت صدوما باطلة من الممارسات والرواسع المدمرة أن الأمة المسيطرة تسعى لفرض معتقداتها وثقافاتها على الأمم المستجنية. وإن تعتبوا يا رحمة الله فعجب بين أرباب العولمة المكيالين حينما تبدو سياستهم أكثر انجلاقا وعنصرية ورفضا للعالمية الصحيحة حينما تمدوا أنماط معيشتهم، وإلا والمسلمون هم أهل العالمية الحقة التي تمنع الأرض رحمة وعدلا وسلاما وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إخوة الإسلام، فلا بد أن يقدم المسلمون لدينهم ويثبتوا أنفسهم ويعالجوا عيوبهم من الداخل ويصدوا كل ثغرة يريد أن ينفذ العدو منهم وأن يتحدوا على المصدرين العظيمين الكتاب والسنة وينفذوا كل الاتجاهات والمسافر وجميع الأحزاب والمشارق التي تخالف تعاليمه وأن يؤثروا في أنفسهم وأديانهم العلم الشرعي النافع والتربية السليمة الراشدة. أخيرا أدعو الله أن يسدد الله خطى العاملين ويبارك في جهود القدورين لخدمة دينهم وملتهم وجعل الأعمال خالصة لوجه الكريم. فيا لفوز التائبين، فيا لبشرى المستغفرين. أنا أتفق بهذه الكلمات وأمن دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم أدعو الأخ محمد عاقل. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. أيها السادة، يا من جعلكم الله شهداء على الناس
تعرفون حق المعرفة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مكث بمكة 13 سنة يدعو القوم إلى الله وحده والإيمان برسالته والإيمان باليوم الآخر وبصراحة القول وبحرارة الإيمان وبقلب الرسول الحنون الرؤوف الرحيم وبحكمة الأدب الرباني. فقامت قيادة قريش وصاروا من كل جانب ورموا عن قوم واحدة وحالوا دونه ودون رسالته وآذوا إياه وأتباعه المؤمنين حتى ضاقت عليهم الأرض بما رحمت، ولكن كان إيمانهم إيمان الجبال الراسيات فصبروا وثابروا وثبتوا وصمدوا وأسلموا أرواحهم إليه وقالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. والرسول المعلم يربي أرواحهم بالقرآن والنبي المربي يربي نفوسهم بالإيمان ويخبرهم أمام رب العالمين ويبشرهم بجنة النعيم. فكل يوم يزدادون سموا في روحهم ونقاء في قلبهم وتحريرا من سلطان الجاهلية ومقاومة للمضامر والشهوات وشوقا إلى رب العالمين وثباتا في الشدائد والمحن وتقيا في سبيل مرضات الرب وحرصا في العلم وفقها في الدين ومحاسبة للنفس. أطاع الله ورسوله في المنشط والمكره وصحبوه في السراء والضراء ونظروا معه في سبيل الله خطابا وثقالا وخرجوا معه للقتال 27 مرة وخرجوا بأمره في الجهاد أكثر من 100 مرة وأصبحوا في الدنيا رجال الآخرة وأصبحوا للناس القسطاس المستقيم وأصبحوا للبشر عصمة وللعالم حرزا وأصبحوا لدين الله دعاة وللدنيا وقاية. حدث ذلك الانقلاب الغريب، الانقلاب في النفوس والانقلاب في المجتمع والانقلاب في الدولة. وكان هذا الانقلاب غريبا في كل شيء، غريبا في سرعته، غريبا في شموله وسعته، غريبا في عدله واتزانه. أيها السادة، ولما تهاون المسلمون في أمر دينهم وصارت عدوى الأمم الأخرى في نفوسهم وفشت المعاصي في دولهم وانتشرت الآثام والمنكرات في مجتمعاتهم فتولت الأحداث وتتبعت النور وقلت شوكتهم وتفتت قوتهم وزالت دولتهم حتى رأيناهم بذلوا شرفهم للمال ولمتاع الدنيا. وكان آباؤهم يوالون ويتعصبون لأقربائهم وأفراد أسرتهم. رأيناهم يوالون ويتعصبون لأقربائهم وأفراد أسرتهم. وكان آباؤهم يوالون إخوانهم في الدين والعقيدة. رأينا المسلمين في عصرنا متفرقين شيعا وأحزاب يضيق بعضهم بعض كان بعض. وكان آباؤهم متآخين متناصرين وكانوا حربا على أعدائهم. وبعد هذا التغيير الجذري هربوا من قوتهم وعزتهم إلى العظيم فطمع فيهم الأعداء الذين كانوا يتحيلون الفرص فحاربوهم في عمر بارين واستعبدوهم في أوطانهم وحكموا على كل صغير وكبير. يا أيها الناس، واليوم غلب على المجتمعات الإنسانية الفساد وملأ البر والبحر بالمنكرات والذنوب وغرت النوادي والمعاقل في المحارم والمعاصي. وعاد الإسلام غريبا كما بدأ غريبا فأصبح الإسلام غريبا في أرض الناس غريبا في بلاد المسلمين وغريبا في أسواقهم وغريبا في مجتمعاتهم وغريبا في مجتمعاتهم وحكوماتهم وغريبا في أهلهم وعشيرتهم وغريبا في مجتمعاتهم وحكوماتهم. كونوا عاملين بحق مخلصين بصدق وأعيدوا سيرة السلف
أوصل أسلافكم إليكم، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الآن المساهم الأخير بهذه الفكرة الأخ محمد شمشيد. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أيها المسلمون، إن حاجة الأمة إلى معرفة سيرة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم والاقتباس من مشكاة النبوة فوق كل حاجة، بل إن ضرورتها إلى ذاك فوق كل ضرورة. فكل من يرجو الله واليوم الآخر يجعل الرسول عليه الصلاة والسلام قدوة، والمصطفى صلى الله عليه وسلم أسوة، كما قال عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وأهل الإيمان الحق يستمدون من الهدي النبوي كل أمورهم، فلا تستوي الأمور وتستقيم السبيل إلا بذلك. فبهديه عليه الصلاة والسلام يهتدون، وعلى ضوء سنته يسيرون، ومن معين قوته يرتوون، ولأعلام هدايته يحملون، وتحت لوائها ينظرون. أسقطوا الرايات المشبوهة وجعلوا الشعارات الزائفة، ولم يبقوا إلا شعار التوحيد والمتابعة. عليه يحيون وعليه يموتون، وفي سبيله يجاهدون، وعليه يلقون الله رب العالمين. وأبو القاسم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب الهاشمي القريشي فداء أبي وأمي فوق قوله عظيما من عظماء التاريخ. فإن شرف النبوة وسمو الرسالة ممددان يحتمان له المعرفة والاتباع. إن ارتباطنا برسولنا وحبيبنا وسيرته العاطرة ليس ارتباط أوقات ومناسبات، ولا حديث في معجزات وذكريات، بل إنه ارتباط وثيق في كل الظروف وجميع الشؤون إلى الممات. شخصيته صلى الله عليه وسلم ليست شخصية مغرورة، ولا في جنبات التاريخ مغمورة تبرز حينا وتطلع حينا، حاشاه عليه الصلاة والسلام. بل إن ذكره جنة الآفاق، والشهادة برسالته تدفع عبر المآذن والمناكب، وتنطلق عبر الحناجر والمناكب. والمسلم الذي لا يعيش حب الرسول في قلبه ولا تتبعه وبصيرته في عمله وتقديره في كل لحظة من لحظاته، لا يغني عنه أبدا التغني بسيرته ولا صياغة النعوت في مدائه. وليس هناك أغلى وأعلى من مدح ربه جل وعلا. أما رفع ذكره وأعلى قدره وشرح صدره صلوات الله وسلامه عليه. أمة الإسلام، لقد جربت الأمة هذه المظالم بعد انحسار القرون الثلاث، فلم تشفي شيئا، ولم تعد عزة، ولم تورث منعا، ولم ترجع مقدسات. وإذا كانت الأمة هذه الظروف الحرجة التي تمر بها تتحدث عن معجزات المصطفى صلى الله عليه وسلم، فكيف يطيب الحديث، وكيف يعلو الكلام، ومقدسات المسلمين يعيش فيها
مثل اخواننا وماماتنا واعرابنا في جمهورية البوسنة والهرسك. كيف يحدث الكلام والهندوس الوطنيون يمعنون في حدهم الساطر على مساجدنا ومشاعرنا في القارة الهندية؟ كيف وكيف والقضايا الإسلامية معلقة وأوضاع المسلمين متغطية إلا من رحم الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. إخوة العقيدة أمة الإسلام، إننا بحاجة إلى تجديد المسار وتصحيح المواقف والوقوف طويلا للمحاسبات والمراجعة. نريد من مطالعة السيرة ما يزيد الإيمان ويزكي السريرة ويعلو في الأخلاق ويقدم المسيرة. يخطئ الكثيرون حينما ينظرون إلى المصطفى صلى الله عليه وسلم كما ينظر الآخرون إلى ضمائرهم في نواحي معينة محدودة بعلم أو حركة أو عبقرية. فرسولنا صلى الله عليه وسلم قد جمع نواحي العظمة الإنسانية كلها في ذاته وشمائله وفي جميع أحواله، لكنه مع ذلك ليس ربا فيعصى ولا إلها فيعبد، وإنما هو نبي يطاع ويتبع. هو منة الله على هذه الأمة، كما قال سبحانه: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. أمة الإسلام، وانظروا إلى صفحة أخرى من صفحات شمائله في العقل والقوة، فقد كان عليه الصلاة والسلام شجاعا لا يعرف الخوف، مفتاحا لا يعرف التردد. أخيرا، فهل تدرك الأمة الإسلامية اليوم الطريقة المثلى لإحياء وقائع السيرة إحياء عمليا حقيقيا لا صوريا شكليا؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. أيها الحفل الكريم، قد انتهت سلسلة تقديم الخطب السباقية لأسرة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه بكل وقار وطمأنينة، وإنما الفضل فيه يرجع إلى حضراتكم بعد الله سبحانه عز وجل. والآن يعلن بفترة قصيرة لمدة 15 دقيقة كي تخرجوا عن حوادثكم البشرية وتعودوا إلى نفس الطاعة بكل نشاط ورغبة. अब इस वक्त 15 मिनट के वक्फे का ऐलान किया जाता है। तमाम हजरात की मुआतबराना गुजारिश है कि मुकम्मल नशात और गफलत के साथ वक्त पर किसी हॉल में दोबारा जमा हो जाए। इंशाअल्लाह एक बहुत ही दिलचस्प तरफ़ तस्कीला का मुसाफिर मुनाफिक हो इंशाअल्लाह। जेल आएंगे तो भी आए वो साइलेंट कभी नहीं बोलते। हमारी जमीन को बता देना किस तरह कौन है ऐसे उनको मच्छर तो मच्छर में हमारी जमीन को बुलाती। अरे वो जाहिर दे रहा नहीं, इनका ही है बुला। लाइव वीडियो चल रही, फिर बाद में नेट पर डालेंगे। अभी नहीं जा रहा। जाहिद साहब बाद में डालेंगे प्रोग्राम के बाद। दूर
मेरे को अभी इसका भी तो पता नहीं चल रहा है कहाँ है। स्टॉप कर दे जरा। ये तो मुझे भी नहीं मालूम कैसे स्टॉप करेंगे जी। हाँ वहाँ जैन को फ़ोन लगाओ फ़ोन पे बता देंगे कि क्या करना है। कैमरे का निकाल लो ना। नहीं एक बार निकालो वो सेटिंग से मिल जाएगी पूछ लेते हैं। भाई वो टेबल लगा था ना भाई का ये वाला टेबल कुर्सी वहाँ लगाओ। अस्सलाम वालेकुम। माना ये स्टॉप कैसे करने का? हाँ स्टॉप रिकॉर्डिंग। अच्छा